منطقة القبائل؟ في منطقة القبائل. nous avons dénoncé ça dans des grands meetings باللي كاين الناس يجيو ينو بروبوزي دي زارم. سي بور بروندر لو ماكي باش تطلعوا للجبال مثلا. سبحان الله وبحمده، واش دير بالسلاح؟ السلاح مخدوم باش تقتل. سبحان الله. في اي سي ني با دون ان كادر دون الكادر دو لا لوا، اون بو با ديتونير دي زارم اون دور خارج القانون. Et là, nous sommes يعني باش نحدوا يعني الفترة، nous sommes en quelle période هنا في هذا؟ En 2001. En 2001, c'est-à-dire juste après الأحداث. disons الموا دو مي. شهرين قبل هكاك، باسكو لي زيفينمون ايزون كومونسي، دونك ليفينمون ماجور كي ديكلونشي كيما نقولوا حنا لي تنسال في 18 ابريل. من بعد في 22 ابريل 22 ابريل الاحداث تاع اميزور، عندما يعني حقروا اولاد كانوا يقراوا في المتوسطه رايحين كيما نقولوا يروحوا للمدرسه. نعم. حصه رياضيه. نعم. تعداوا على كيما نقولوا لونسينيون، الاستاذ هذاك تاع الرياضه. وهذا في يوم 22. وفي يوم 23 هناك كيما نقولوا لا سوليداريتي. نعم. لا سوليداريتي نتاع لي كوليجيان دو لا فيل ديليكسور مع اخوانهم تاع اميزور، لي كوليجيان تاع اميزور. اي اون ا في لا بروميير بال اي اون ا كوني لو بروميير بليسي بار بال ريال اون دات دو 23 افريل 2001. اذا السي علي غربي يعني باش نحدد النقطه، دوك جاوكم ناس قالوا لكم بلي رايحين نقدموا لكم اسلحه بور باسي دو لاكسيون pacifique à l'action armée. Et vous avez dénoncé يعني نددتوا بهذا التصرف هذا. Est-ce que vous avez interpellé الدولة؟ قلت لهم يا جماعة هم كاين ناس رايحين قاموا بهذا الدور هذا. Nous avons interpellé, mais nos interpellations يجيو توجور في لي ميتينغ ولا في لي ديكلاراسيون. والناس هذو aucune lettre يعني adressée spécialement à l'autorité compétente, que ce soit au niveau ولايال ولا au niveau national. سي علي غربي، قبل ما نعاودوا نتكلموا على الحوار وكل مراحل الحوار، يعني فو اون طونك بيرسوناليتي تاع المنطقه، اسك تظنوا انه احداث الربيع الاسود في بلاد القبائل هي احداث مصطنعه؟ اسك سي سون دي زيفينمون بريفابريكي والور اون ا امبليفي هذه الاحداث هذه؟ يعني باش نقولوا احنا نشكوا خاطرك هي اون بروفوكاسيون بيان افون لي زيفينمون تراجيك هذا نتاع افريل نوار كيما نسموه 2001. كاين لي بريغاد دو جوندارمري كي باسي كي كونترولي لو كوميرس، اي خاصه لو كوميرس دو ديتاي، يطلبوا الفاتورات، يطلبوا السجل التجاري. يعني هذا قانون سي نورمال، ولكنه il prenait des décisions وحدهم، ماشي يعني يفيرباليزيو الناس ولا يديروا دي بي في باللي لقاوهم اون فوت كيما نقولوا. نعم. ويديروا بي في يبعثوه لا جوستيس. نعم. يبروسيدي او سيزي دي مارشانديز بيان افون اون بو دير ميم واحد اون فينتين دو جور حتى اموا بيان افون، يعني لي زيفنت افريل هذا. نعم. تاع الاخر 2001. هي Donc il y avait une certaine tension, il y avait une provocation. Et des brigades de gendarmerie يجيبوا معاهم كوامان وكاميونيتا يحبسوا في الكارتي، يدخلوا حوانات من بعد يسيزيو كوم سا. لا سي سا ديفي اتر يعني النوردر تاع لا. فو كو سوا ريغليمونتي، لا تكون قانونيه. القاضي هكذا، القاضي اللي يحكم في الامور هذه، مش يعني لو جوندار. نعم. دونك حسينا بلي اون بروفوكاسيون. Et à la veille de la célébration du 21e anniversaire تاع الربيع يعني الأمازيغي، يعني في جميع البلديات منطقة القبائل، يعني 20 أبريل هذا عزيز علينا، خاطرك 20 أبريل 80 المرة الأولى كانت الأمازيغية داخل الديار تسمى جامي خرجت للشارع. في 20 أبريل 1980 الأمازيغية هذه خرجت للشارع، عبرت على روحها، عبرت على الحقرة اللغوية، عبرت على يعني الحقرة وغياب الديمقراطية يعني التاريخ. إذا بيكون من كل سنة 20 أفريل في كل منطقة على في دو شاك تاع لو 21e anniversaire il y a eu
سو تراجيك كيما نقولوا ايفينمون تاع الاقتلاع تاع ماسينيسا قرماح. يعني داخل لا بريغاد دو جوندارمري ils ont beau يعني essayer de convaincre les gens باللي سيتي ان اكسيدون باللي الناس اسكو نقدروا نقولوا انه الظروف كانت مهيئه؟ اسكو يا لي كونديسيون ايتي كيلكو بو ريوني باش المنطقه تعاود تلتهب من ضرب جديد؟ يعني نقول لك في الوقت هذاك ديجا لا ريجيون ايتي سو تونسيون، لو بروبليم ايدونتيتير ايتي ان بروبليم ماجور، سي تو لو موند كي سونتي يعني محقور. Il y avait énormément de pression. Donc on peut dire que c'était l'étincelle يعني اللي جابت l'explosion. C'était la goutte qui a fait déborder le vase. Donc après la mort tragique هذا تاع ماسينيسا قرماح، و à la veille c'était le 18 avril, les festivités de commémoration de célébration ont déjà commencé. Moi-même j'ai intervenu dans une conférence à Akda en date du 19 avril, mais le 18 au soir, on a eu l'information de ce. Vous avez l'information du drame. تاع قرماح ماسينيسا. ولكن السي غربي يعني لي زيفينمون سو سون اكسيليري، يعني الاحداث يعني تسارعت، ولكن وعلاش اون ريان في باش نحبسوا الامر اللي حد يعني اون اوري بو ليميتي لي ديغا؟ يعني صرا موت قرماح، بعض الشبان اعتقلوا، واحد اخرين تبليسا، ولكن بوركوا اون با شكون المسؤول؟ بوركوا اون ريان في بور ايفيتي لو درام؟ يعني بكل حقيقه اسكو سي لا بوبولاسيون مثلا؟ اسكو سي لو بوفوار لوكال؟ اسكو السلطه الوطنيه اللي ما خلاتش، اللي ربما ما تحكمتش في الامر؟ لا، هناك يا اون تونسيون انورم. الناس خرجت، حكيت لك لو دوزيام ايفينمون ابري ليفينمون تراجيك هذه نتاع قرماح ماسينيسا الله يرحمه ويرحم جميع الشهداء، يا لانسيدون تاع ميزور لو 22. غدوه من داك ال 23 اون كوني لو بروميي بليسي بار بالي ريال في بلديات القصر. اي سا دون ا ريفليشير اي اون ا كونستاتي ان موفمون دو تروب لي زونيتي ريبوبليكان دو سيكوريتي هادو لي زو ار اس هادو. نعم. يا موفمون وكاين تاع الجدارميه، كاين تاع لا بوليس. نعم. تيلمون لي جون ايتي سو بريسيون او خرجوا تسمى مانيفيستيو باسيفيكمون. il y a eu utilisation d'armes réelles. Il y a eu utilisation et la pression ne cessait d'augmenter. Je me souviens d'ailleurs qu'on a vérifié avec un journaliste عند le colonel تاع le groupement de gendarmerie في بجاية، le colonel, le lieutenant-colonel Sabri. Il y avait eu un télégramme donnant ordre à l'ensemble des éléments des brigades de gendarmerie ou des groupements ou là, tous les gens يعني نتاع الاخر دعوه de ne pas faire usage d'armes à feu. ولكن يا usage. C'était un télégramme daté du 23 avril. Et malgré ça, et à partir de cette date, les événements nécessitent de s'accélérer et on enregistrait chaque jour presque des martyrs. Mais وعلاش هذا التناقض؟ pourquoi cette contradiction؟ منا on donne des ordres de ne pas tirer avec des barrières، ولكن منا ارواح تتساقط، يعني مور دو دوم دو. نعم. il y a eu des blessés. احنا le premier martyr, les deux premiers martyrs c'était le 24 avril. واحد في إغزرام قران والآخر في القصر. Il y avait quelques 6 heures à peu près, 6 heures d'intervalle. Et vous pensez que le 25 c'était la même chose, le 26 et ainsi de suite, les événements s'accélèrent.